سلام بيسوغات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم راح نديرو تحلية رمضانية بامتياز ولا اروع، c'est une mousse au chocolat ب un gâteau. راح نديرو المقادير تاعو دركا. La pâte واش فيها؟ فيها 50 غرام تاع فرينة، نزيدو زوج ملاعق كبار تاع سكر cristallisé مع ملعقة كبيرة تاع كاكاو، ونزيدو معاها نصف ملعقة تاع vanille، ونديرو 50 غرام تاع زبدة. بالافضل الزبدة تكون على حسب حرارة الغرفة. راح نمزجو كامل هاد المكونات مع بعض كما راكم تلاحظوا. وراح نتحصلوا على هذه العجينة متماسكة وشوية تلصق في يدينا كما راكم تلاحظوا. راح نجيبو كيس بلاستيكي ونحطوها ترتاح مدة ربع ساعة ولا 20 دقيقة في الثلاجة حتى تتماسك مع بعضها. هنا راح نخدمو la mousse تاعنا، فيها نص لتر تاع حليب، ربع كاس تاع سكر، ملعقة كبيرة تاع كاكاو، ملعقة كبيرة تاع نشا اللي هو المايزينا، ونحركوهم مليح مليح بارد في بارد حتى يتجانسنا المكونات. باش ما يقعدولناش هذوك الحبيبات، كل شيء يذوب مع بعضه بارد في بارد. حطوه فوق النار ومع التحريك المستمر. هنا عندي شوكولا وبتيلا بذوق الحليب، نقدروا نديروا حتى بذوق الكاكاو يكون عالي فيها ولا noir. نقص كمية مليحة من الشيكولا ونحطها فوق الخليط حتى تتجانس وتذوب مع هذاك المكونات. بعد ما بردت لنا la pâte نجيبو نسكرفجوها ونديروها في صينية. ونعدلوها مليح في الصينية ونخليوها طيب مده ربع ساعة حتى ل20 دقيقة في الفرن. هي من بعد راح تتماسك ونعت لكم القوام تاعها من بعد. هنا بعد ما وجدت لنا la mousse تاعنا نجيبو les moules تاعنا ونحطو فيهم كمية من la mousse. انا حطيت هنا تعمدت حطيت المغرف باش ما تطرطقليش الاخر، نخاف لا تتكسر. هذا هو القوام تاع البسكوي اللي خدمناه من قبيل. راح نفتتوه، وهنا شوية لوز حرحيته. هنا رايحة ندير طبقه الثانية تاع البسكوي. وتقدروا تستعملوا البسكويت تاع برا، انا من المستحسن نخدموه خير، يجي فيه ذوق رائع. هذه la crème chantilly طلعتها زوج مغارف شانتيي مع نص كاس ماء بارد بارد. وهنا ندير الطبقة الثالثة هي la chantilly. وهنا كمية اللوز اللي رحيتها راح نديرها كطبقة ثالثة فوق هذاك الكاطو. نزينهم بحبة الفراولة فوق la crème chantilly، والثانيين نحط غير شوية شانتي في النص ونحط حبات جوز ونكملها بشوية تاع كراميل من الفوق، يتماشى مليح مع الشيكولا، ال goût تاع الشيكولا. وهذا اختياري، كل واحد واش عنده يقدر يدير، مجرد انا اعطيكم الفكرة وانتم عندكم الابداع. ما شاء الله عليكم، عن بالي باللي مبدعات. شهيتكم في الجنة، جات ولا أروع. في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.